السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اس في اي ماروك. من بعد ما سالينا الدرس ديال لي زاسيد اميني، دابا ان شاء الله نديرو دي زيكزارسيس دابليكاسيون، ونبداو باول اكزرسيس. دونك هذا واحد الاكزرسيس اللي بسيط اللي نفتتحوا به السلسله ان شاء الله. قالك سوا لاسيد اميني ال تريونين. عندنا 3 كيسيون. Première question, donner sa codification. Codification à une lettre et codification à 3 lettres. Donc, comme rappel, بأنكم خاصكم تحفظوا هذوك les codes. Deuxième question, représentez-le selon Fisher. La représentation de Fisher. Question 3, combien existe-t-il de stéréoisomères optiques? Donc, on نبداو على بركة الله. Question 1. Donc, la codification. Donc, on a le code à une lettre ou le code à 3 lettres. Donc, هادو خاص يتحفظوا. كاينه لا ليست دي زاسيد اميني، خاصكم تحفظوا لا ستركتور ديال لي زاسيد اميني وحتى لي كود ديالهم. دونك تريونين الكود ديالو هو الكود ا اون لتر هو بروميير لتر، هذا ما فيهش ماشي سبيسيال. و كود ا 3 لتر سي لي 3 بروميير لتر دي اش ار. Deuxième question. Représentez-le selon Fisher. دونك هذه حتى هي خاصكم تكونوا حافظينها. غير هنايا كاينه اون انديكاسيون. هنايا هضرين على لو ال تريونين. دونك selon Fisher غنبداو سي اش 3. هو فيه 4 لي كربون. بروميير كربون هو ديال الجروب كاربوكسيل وكيسالي بسي اش 3. وفيه دونك البروميير كربون اسيميتريك اللي كيكون فيه سي او اش، فيه اش ان اش 3 بلس. وهو في الغاديكال ديالو عنده ان جروبمون هيدروكسيليك واش. ليسونسيال هنايا في هاد الريبريزونطاسيون هو انكم هاد الان اش 3 ديروها على اليسار، حيت هنايا كنهضروا على لو ال تريونين. كون كان لو ار تريونين غتكون هاد ان اش 3 على اليمين. دونك هذا تا هو ستان رابيل ما بين لا فورم، لا ديفيرونس ما بين لا فورم ال و ار. دونك ال تيكون الجروبمون ان اش 3 بلس كيكون على اليسار، وإلا كان ار يكون على اليمين. وهنايا بو امبورط واش ماشي مشكل فيما درتوها. لا ديرنيير كيسيون قالك combien existe-t-il de stéréoisomères optiques. دونك stéréoisomère optique هنايا كاينه واحد القاعده غنعطيها لكم ان شاء الله. دونك 3 le nombre de stéréoisomères. Donc le nombre égale 2 à la puissance n, petit n. وهاد petit n donc عندنا grand n هي le nombre de stéréoisomères optiques et petit n c'est le nombre de carbone asymétrique. دونك تنشوفوا لا موليكول ديالنا شحال فيها من كربون اسيميتريك. دونك لي كربون اسيميتريك هما لي كربون اللي كيكون كيبورت 4 لي غروبمون 4 لي راديكال ديفيرون. دونك هنا في هذه الحاله عندنا 2 انا ديجا علمتهم هنايا. كاين هذا فيهم 4 لي غروبمون، ها هو الغروبمون الاول الثاني الثالث والرابع. ميم شوز بو هذا فيه 1 2 3 4 وكل راديكال ما كيشبهش الاخر. دونك لو نومبر في هذه الحاله لو نومبر دو كربون اسيميتريك عندنا هو n égale 2 à la puissance 2 égale 4 stéréoisomères optiques. وإلا بغينا نريبريزونطيوهم
هما هادو. نديرو الاول هو هذا باغ اكزومبل هنا ان سترو بلس اش اش. الثاني غنقلبو هذا نردوه هنايا ان اش سترو بلس اش او اش اش. الثالث غنخليو هذا وغنقلبو هذا. كنديرو كاع لي كاب بوسيبل اش اش. والرابع غنخليو هذا. دونك شنو يبقى لنا؟ غيبقاو لنا اللي بجوجهم من جهه واحده. دونك غنخليو هذا ونردو هذا لهنايا. هادو هما لي 4 كاب بوسيبل. دونك هذا هو البروميي اكزرسيس، وندوزو ان شاء الله عاوتاني لاكزرسيس اخر في فيديو جديد.